والنميمة والفواحش भी वास्ते कुछ छेवां कलमा दे सुना वेला जोर दा सुना اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيء من العالم به تبت عنه وتبرأت من الطفل والشرك والكذب والغيبة والبدة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وأقول لا إله إلا الله وحده बुल्दा भाई محمد رسول الله very good الفواحش والبهتان والمعاصي كلها أسلمت وأقول لا إله إلا الله وحده